السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما حتى نبلش بالمقطع بدي من الكل يصلي على النبي ويذكر الله. أنا اسمي Lebanon Gaming من لبنان، من أفضل صناع المحتوى PUBG Mobile على صعيد لبنان، معروف شوي على التيك توك ومعروف على الانستغرام، وعن جديد هلأ بلشت على منصة اليوتيوب. فيلي بدي إياه منكم أول شي طبعا التوفيق بيكون من رب العالمين، وبتمنى منكم إذا شاهدتوا الفيديو وحبيتوا لعبة وحبيتوا الطريقة اللي بحكي فيها تعملوا لي subscribe وتعملوا لي like وتعملوا لي comment حلو منكم ومن ذوقكم الحلو. مثل ما شايفين هون بالشات على العماير كانوا عاملين عجقة واصلة لبوشنكي حرفيا. أول واحد بياخده knock بيعطيني ردة فعل حلوة بالكروزة. فاللي لازم يصير هذا ال squad يلي مكون من 4 أشخاص ما حسسوا بشيء أبدا، اسحبهم واحد واحد وحسسهم إنه كانوا خصم easy بالنسبة لإلي. مثل ما شايفين الأول شلته knock finish والتاني knock finish، بيكونوا مفضل اثنين، والاثنين عم يريفوا بعض. واحد كان knock من ال fight القديم وريفوا، وهلا بدهم يرجعوا يبشوا لعندي ويكملوا ال fight. هون مثل ما شايفين نط خدته knock ودغري finish على السريع. بفضل قصة واحد كان عم يهيل فوق وهلا بده ينط حتى ياخذ بالطار ويورجي ال team تبعه انه هو القصة كلها، هو بده يشيلني ويلا عززولي لاني هلا بدي اشيل Lebanon Gaming. بس بحب اقول لك انه صعب عليك كتير لانه انا شخص مني هين وخصم منه هين ابدا، بلعب بتركيز عالي كتير. ولانك متشجع وبدك تبشلي تشيلني حشيلك بطريقة ما تتخيلها ابدا وحسسك انك عن جد شخص غبي. ركزوا لي معي مزبوط شو حيصير. مثل ما شايفين هو هلا بالطابق الاول، يعني لازم تحيره، لازم تعطيه jump، لازم تتحرك شمال يمين وما تحسسه انك متلبك ابدا. بعمرك ما تتلبك ولا حتى تستهين باي خصم، العاب بتركيز وبتلاقي كل ال server easy بالنسبة لك. هون مثل ما شايفين فات عطى pre-fire، فانت بتطلع من الشباك وبتشيله لانه هو عم يرمي عليك لجوا ومنه ابدا واعي ولا سامع شو عم يصير خلف الكواليس. لفيت عليه من ورا وما حس وضل على ال pre-fire عم يضرب ومنه عم يستفاد شيء. فكان ال squad هاد easy كتير بالنسبة لإلي وقدرت اسحبهم فردا فردا. هلا طبعا مثل ما اغلبكم بيعرف انه هذا ال mode اسا بده تقريبا اسبوع وبيخلص، فبنفس الوقت يعني لهلا الكل عرف، وخصوصي اذا كنت لاعب solo squad النزله بس بتكون على النص يا اما على البرندة. انت هون ما بتنغدر وبتاخد كفرات مزبوط. وغير هيك هذا ال mode خلق لشيء اسمه نادات، يعني هذا ال mode بس للنادات. شو فيك تجمع نادات اكثر من الطلقة واكثر من كل شيء لازم تجمع، ومولوتوف كمان. بس طبعا انا على طول بحكي كرأيي الشخصي، انا هذا ال mode الصراحة ما حبيته ابدا. يعني حسيت انه ببجي ظلمتنا فيه من بعد ما عملت لنا مودات عن جد جدا اسطورية، وتمنينا ونتمنى لهلا يعملوا شغلات بتشبه المودات اللي عن جد الكل حبها. هون مثل ما شايفين في لاعب مكمبر دمجني وهلا اخذ cover وبلش يخاف. طالما اللاعب كان ناطرك وما قدر ينوكك هون انت ساعتها تقدر تستحكم فيه، لانه خلص قال لك انا اذا ما شلته وعرف فيني يمكن يشيلني لاني خايف وما لي قلب بش. فهون احترق بالمولوتوف واحترق بنار جهنم، وايه بلش يدوب شوي شوي. لك ليه رميت علي هيك مولوتوف؟ كنت قاعد مكمبر وما احلاني ناطر جيب كم kill. روح حس بمتعة اللعبة، بش اعمل شيل حط. مثل ما شايفين هذا اللاعب بيعرف فيني، بس هو مشكلته سمعه خفيف، اطرش مثل الاطرش بالزفة. سمعيني هذا المثل، هذا المثل عن جد عن جد بيركب على كثير ناس بهيدي اللعبة. يعني عن جد في ناس بتحسها مقفلة مقفلة، قفل وضيع مفتاحه. نفس الشيء شو عم تعمل؟ جاي تفك الروح، شو عم تعمل انت؟ انت لاعب ما احترمت وجودي ابدا بال mode. يعني انا صار لي ساعة جوا وعم بفرم الدنيا، ولازم تعرف وتحس انه في واحد جوا ما فيك تفتله بهالطريقة بدون سموكات وبدون شيء. يلعن ابو ال ping بس يطلع يا رجل، والله العظيم شيء بيقرف. يعني الخصم اللي ضدي اخذ ال knock من ساعة، بعد ساعة حتى كتبوا لي انه راح knock اللاعب. فهون لازم يصير نفك الروح، ناخذ الديب وناخذ الكارت. يعني لازم ندلل حالنا. حلو الدلل، حلو الدلل، حلو ال loot، حلو هيك كارت، بطاقة، درع، خوذة، بتحس حالك هيك مبسوط بال game وبدك تروح تحرق ال server فيهم للواعيب. ايه طلي من الشباك لك قولي مرحبا، لك صعدي من الباب كيلي pre-fire وطلي طلي طلي. حلو هذا اللعب، حسيته اهبل، فات هيك دغري ياخذ cover وقال لك حهيل حالي وظبط دمي واموري كلها تمام وارجع واجه هذا ال squad اللي هلا قدامكم انا عم واجهه. بس للاسف بلع finish دغري. هون مثل ما شايفين ال ping عندي طلع، ليش وكيف ال ping عم يطلع فجأة ما بعرف، وعن جد شغلة بشعة كتير. يعني لو كان close كان شالني، بس لانه عم نواجه من مسافات بعيدة شوي صغيرة قدرت اني شيله، مع انه هو دمجني. بس بسبب واحد، انه ال ping عندي طلع. ولعني بالنار، خليني احترق. ايه حلوة، حلوة هي، حلوة هيك تكون عم تواجه squad وتكون انت هيك عم تاخدهم knock finish وعم تسحبهم واحد واحد. عن جد بس تسحب خصمك بهيدي اللعبة بتحس هيك حالك عن جد محترف، يعني عم تلعب بذكاء، عم تلعب باحترافية، ما انه والله خد ايدك والحقني، عم تلعب عم تقدم. بس هون اللي صار معي انه انا استعجلت وبشيت بطريقة جدا غلط، واحيانا انت بس حتى تنط لعند اللاعب ويكون هو تحت، بس بدك ترجع انت توقف بعد النطة بيكون هو هون كتير مدمجك والسلاح عندك ما دغري حيطلع بوش اللاعب. فانا بعترف فيه انه اعطيته free kill هيك. هلا هون انا بدي بش بالديب على العماير، بس انا وعم فعل الديب بسمع في صوت بشوا علي اثنين محترفين بشيء اسمه PUBG Mobile، يعني خاتمينا خاتمينا للعبة، ما لهم علاقة باللياقة، ما لهم علاقة باللعبة. يعني كيف كأنك في train فاضي بالسكة وشغلته وخليته هيك يروح، خلص train وماشي، ما بيوقف، لا بيروح لا شمال ولا يمين ولا بيعمل اي شيء ابدا ولا بيقوص، هيك بس ماشي. هول نفس الشيء، يعني الشيء اللي حكيته طابق عليهم 100%. وساعات انا بشتاق لها فانده لها اللي بحن ليها وعيش عليها ما فيش هنا. هون مثل ما شايفين رايح بالديب حتى نخلص بقى ال game ونشوف اخر كم لاعب وين مكمبرين. بس كمان هون بوجه لاعب محترف، يعني جد احيانا بتفوت بال server بيكونوا معرقين، احيانا في معرقين وفي ناس ما بتعرف تلعب، بس خلص يعني بالنهاية بدك تلعب وبدك تصور، يعني خلص المهم، خلص المهم عم تلعب يا اخي، بالنهاية عم تواجه خصم كيف ما يكون. يعني حتى انت احيانا بس تواجه لاعب منوب بتحسه بشيلك بطريقة المحترف ما بيشيلك فيها، خصوصي اذا اعطاك هي الكسرة، هي كسره الظهر مع المشي على اليمين، ال joystick هيك بضل كامشها ومعلقة هيك على الشمال ودر بتلاقيه حطك knock بارضك. لا لا ما حدا شايفك، ما حدا شايفك يا حبيبي، خليك خليك مكمبر، خليك عم تاكل حشيش مثل البقرة، خليك. طبعا تحياتي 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 لاهل فلسطين، اكبر تحيات لاهل فلسطين لانه اسمه قدس وحاطط علم فلسطين، واكبر تحية لكم. وطبعا اكبر تحية لك من لما كنت عم تشاهدني، وانا شخص بحب الكل وما عندي عنصرية مع اي شخص، وطبعا كلياتنا بقول وبضل بقول خلقت الله. هون مثل ما شايفين اكل damage منه طبيعي، بس ما بده ينزل knock، خلص انت ما فيك تعمل شيء، هو راسه يابس. طلع يعني هداك بدي بي بطلقه وحده كان اخده knock finish، حقه طلقه كان اللاعب، خلص ما بده، الكل منه حلال لك لغيرك. بدك كمان اثبات؟ هلا حتشوف اثبات للحظ التعيس. هون مثل ما شايفين خدت هذا اللاعب knock، نحن اللي مفضلين ثلاثة وكلياتنا ضد بعض، هداك اخذ cover على الخصم اللي قدامه وانا غدرته لهذا اللاعب، بس الكل خلص منه لألك، الكل منه حلالك، ما فيك تجبره، ما فيك تغصبه، خلص الكل بده يروح للمكمبر، خلص هداك مكمبر قاعد بالحشيش وعم يسرق كلات، بياخد هيدي ال nade بحضنه وما بده كمان ينزل knock، قد ما تشوفوا راسه يابس. ولو كان هو اللي اخذ ال game كنت انا بوشي لبرا على قائمة الجهاز وحازف اللعبة. تحياتي لكم وشكرا لكل شخص شاهد المقطع لهيدي الثانية، بحبكم كتير وسلام.